तालीम और तरबियत का बेहतरीन मरकज दारुल तक़वा एजुकेशन सिस्टम इस्लामाबाद। आपको मिलेंगे यहाँ पर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोर्स, तालीमुल बालगा कोर्स, तर्जुमतुल कुरान कोर्स और आप देख सकते हैं दारुल तक़वा एजुकेशन सिस्टम इस्लामाबाद के तुलबा कराम की तमाम तर एक्टिविटीज। अस्सलामु अलैकुम या इस्माइल। वालेकुम अस्सलाम या अबा बकर, मरहबन बिक, शुक्र। तफضل। ما الذي جاء بك إلى هذه المدرسة؟ جئت للتعلم اللغة العربية. هذا جيد جدا. كيف تجد التعليم هنا؟ التعليم هنا ممتاز. الحقيقة المدرسون متخصصون والمنهج شامل. كيف تجد تعلم اللغة العربية هنا؟ البيئة هنا تساعد كثيرا في تعلم اللغة العربية. نحن نتحدث العربية طوال الوقت ونكتب بها أيضا. هل تجد صعوبة في التعلم اللغة العربية؟ بالطبع، لكن بفضل الله ومساعدة الأساتذة أتعلم بسرعة. هنا أيضا نعقد جلسات مكالمة لنطور مهاراتنا في المحادثة. هذا رائع. وماذا عن المواد العصرية؟ نعم، يوجد هنا نظام تعليمي متكامل. نتعلم الإنجليزية والمواد العصرية أيضا، والمدرسون هنا يشرحون المواد بطريقة بسيطة ومفهومة. كيف توفق بين العربية والمواد العصرية؟ الجامعة قد نظمت الوقت بشكل جيد، لكل مادة وقت محدد، والحمد لله أستطيع التوفيق بينهما. لقد وجدت جامعة دار التقوى إسلاماباد مركزا ممتازا للتمرين الذهني. وهل توجد فيها رعاية للتمارين البدنية يا إسماعيل؟ الحمد لله، إن جامعة دار التقوى إسلاماباد تعتبر مؤسسة فريدة في إسلاماباد، حيث تقدم رعاية للصحة البدنية بجانب التعليم الدينية والعصرية. ما شاء الله، هذا جيد جدا. كيف تجد البيئة هنا؟ البيئة هنا دينية وعلمية في نفس الوقت. الجميع هنا متعاون ومتفاني في التعليم. الحمد لله، هذا يبدو مكانا مثاليا للتعلم. نعم، بلا شك أنا سعيد بوجودي هنا وأتمنى أن نستفيد جميعا. ما شاء الله، بارك الله فيك يا إسماعيل. فيك بارك الله يا أبا بكر.